إن الحمد لله الرحيم الرحمن الذي علم القرآن وأشرق الشمس ومحى الظلام على مر الزمان، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي زوده الله تعالى بالفضائل والبرهان، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقوله سبحانه وتعالى في صفة عباد الرحمن: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. صاحب السماحة والفضيلة، رئيس الحفل الكريم، وأساتذتي الأجلاء، وإخواني الأعزاء، إن موضوع لقائنا اليوم الاحتفالات برأس العام في ضوء الشريعة الإسلامية. ساداتي وأحبائي، إن الله سبحانه وتعالى قد أكمل لنا الدين وأتم علينا النعم، فديننا الإسلامي دين كامل لا نقص فيه، وإن الله سبحانه وتعالى لا يقبل منا عملا حتى يكون موافقا لما بينه لنا هذا الدين، وأما ما كان مخالفا له فلا يقبله. والله هو الذي شرع لنا هذا الشرع وأمرنا أن نعبده على وفقه، فلا نجتهد في أمور ليست من دين الإسلام، لأننا إذا ندخل في باب البدع والمحدثات التي نهينا عنه. كما في الصحيحين عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. يعني أن الشريعة كاملة، ومنهج السلف الصالح الذين طبقوا هذه الشريعة منهج كامل، فلسنا بحاجة إلى اختراع الأشياء. ولهذا من العجيب أن كثيرا من المسلمين يظن أن الأمور لا تصلح إلا أن يأتي هو بشيء جديد، ولهذا قد أحدثت محدثات كثيرة لا تعد ولا تحصى، ومنها بدعة الاحتفال برأس العام. ولا شك أن الاحتفال برأس العام سواء كانت ميلاديا أو هجريا من البدع التي نهينا عنه، لأن المسلم لا يحتفل بالعام إلا بيومين، كما روي عن أنس رضي الله عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال عليه الصلاة والسلام: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. ومما يدل على أن الاحتفال برأس العام من البدع ومن محدثات المتأخرين أنه لم يؤثر عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد أصحابه رضوان الله عنهم أجمعين، ولا عن السلف الصالح من التابعين وتابعيهم وأعلام الأمة وعلمائها أنهم احتفلوا به، لكن حدث ذلك بعد القرون المفضلة، وبعد أن اختلط المسلمون بغيرهم من اليهود والنصارى، وبدأ المسلمون يتبعون سنن من كان قبلهم. كما روي عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. وقد انعقد إجماع علماء الأمة سلفا وخلفا على أن مشاركة المسلم الكفار أفراحه وخصوصا التعبدية منها حرام لا تحل بحال، ومن ذلك يحرم على العبد المسلم الابتهاج به والاحتفال بما يسمى عيدا برأس السنة، لأنه من خصائص دينهم الباطل المحرم علينا تقليدهم وتشبههم فيه. لكن أيها المستمعون، بعض الناس يتوهم أن رأس السنة ما هو إلا مجرد احتفال كل عام بمناسبة انتهاء السنة، وهذا مباح، كالاحتفال بالعرس والتخرج والنجاه وقدوم الغائب،
لكن هذا الكلام غير مسلم به، إذ هناك فرق بين الاحتفال لحدث عارض وبين تكرر الاحتفال لحدث متكرر، لأن تكرر الاحتفال بحدث متكرر داخل في مسمى العيد، ولأن تكرر الاحتفال بحدث يتكرر يعود كل سنة بفرح مجدد، فكيف لا يسمى الاحتفال برأس السنة عيدا؟ وأعياد المسلمين اثنان لا ثالث لهما، ألا وهما يوم الفطر والأضحى. فيا من تحتفل برأس السنة، قد عظمت ما لم يأمر الشرع بتعظيمه، وابتدعت ما لم يأذن الله به، وأحدثت شعيرة استدركت بها ربك وأنت لا تدري، فتب إلى الله قبل أن يأتيك الموت بغتة. ويا من تحتفل برأس السنة، انتبه، عمرك في تناقص وأجلك يقترب، فكيف لك أن تحتفل بقرب أجلك واقتراب موتك وتناقص عمرك؟ فأفق قبل أن تفوق الأوان. ويا من تحتفل برأس السنة، قد أشعرت الكفار بالولاء لهم لموافقتك إياهم في أعيادهم، وأشعرتهم بالعزة، والعزة لله ولرسوله وللمؤمنين. فيا من تحتفل برأس السنة، عليك أن تتبع طريق الهدى وإن قل السالكون، وعليك أن تتجنب عن طريق الردى وإن كثر الهالكون. فاللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.